خوتي خواتاتي محبين قناة اثاث ثقة، كما عودناكم toujours بجديد. بعد ما وريناكم مندوزه اللي خدمناها لكم وصار عليها الطلبيات، خدمناها في الفانكي. اليوم خدمنا لكم مندوزه trois اللي خدمناها ب la couleur miel اللي خرجت toujours عن اثاث ثقة. حنا la base تاعنا la finition وخرجت miel الله يبارك. La finition هاي ليكم خاوتنا. La garde-robe تاعها toujours فيها 2 متر 80، الطول تاعها فيها 2 متر 20 اللي خرجت روعه الله يبارك. خدمنا فيها في quatre portes، quatre portes coulissantes رايه تركيه. نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. هايكم باب الاولى خاوتنا اللي درنا فيها 4 les étagères toujours عند اثاث ثقة. تلفت خيرك يلا. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. خاوتي وهذه الحاجة حنا تعرفوها، كيما تشوف la finition من برا تشوفها من الداخل. نروحوا للوسط تاعها. الوسط تاعها اللي درنا فيها 2 بيبان ثاني coulissantes، درنا فيها 3 séparations plus de côté 5 اللي درنا فيها 2 garde-robes. هنا تجي ال tringle تاعك، هنا تجي طاجيره، وهنا درنا لها 2 tiroirs. ها ليكم خاوتنا finition. Les tiroirs تاعها مخدومين بال multipli. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها الكبيرة، ها ليكم خاوتنا ثاني درنا لها طاجيره، وهنا تجي tringle. نزيدو نروحو الباب الرابعة، هايكم الباب الرابعة خاوتنا كذا ومثليه. درنا فيها 4 les étagères toujours اللي فات 5 طبقات finition وحده. هنا خدمناها بال multipli. Le haut تاعها كذا ومثليه، حاجة dure. هنا رايه تركيه، دائما حنا نخدموها برايه تركيه. هاي لكم خاوتنا اي حاجة عند اثاث ثقة حنا نواجه ليها. نعاودو نولو لل banquette تاعها ثاني، درنا بدلنا le capitonnage على حساب la couleur تاع ال chambre اللي خرجت miel. Toujours حنايا عند اثاث ثقة حنا نبازيو على la finition والخدمة تاع capitonnage متقونه خاوتنا. هاي ليكم l'encadrement كاع خدمناه bois rouge. هنا خدمناها بال LED ودرنا هذاك ال LED البارد، ماشي ال LED هذاك اللي يعني في العينين، حاجة من نوع رفيع. خاوتي خواتاتي حنا دائما كي نوضحوا لكم ماذا بينا ان شاء الله تجوا لعندنا وتشوفوا هذه السلعة جديدة اللي خرجت الله يبارك، قمة finition كاملة مكموله الله يبارك. نعاودو نقولوا ثاني خاوتي سامحوني، نروحوا ل lit تاعها. Le lit تاعها اللي خدمناه 1 متر 60 على 1 متر 90. نروحوا هنايا نوريكم ثاني خدمنا capitonné les quatre côtés anti-tache، ثاني خدمة على حساب les grands dossiers ولا petits dossiers، خدمة واحدة وخدمه متقونه خاوتنا. نروحوا les tables de nuit تاعها ثاني، les tables de nuit تاعها اللي خدمناه بال motif على حساب la garde-robe وعلى حساب la coiffeuse. درنا فيه 2 tiroirs، بسم الله. ها واحد خاوتنا bien propre bien fini، ها الزوج كذا ومثليه. درنا له ايضا زجاجيه اللي خرجت الله يبارك. خاوتي نزيد نوريكم la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها خدمناها style L، درنا فيها 4 tiroirs. L'encadrement كاع bois rouge. هايكم خاوتنا خدمة واحدة. درنا لها قاعدة زجاجيه الفوق وهنا تحت بال noir على حساب la garde-robe في البيبان. وال design دائما يتبع خوه، يروح متلاصق على حساب la garde-robe وعلى حساب la coiffeuse و les tables de nuit. هنا درنا لها trois tiroirs. بسم الله، هاوليكم خاوتنا في ال tiroir من هنايا، و la finition ما نحكيلكمش خاوتنا، هاي ليكم. وحنا toujours نقول لكم ماذا بينا ان شاء الله تزيدوا تجوا عندنا وتزيدوا تشوفوا هذيك مندوزا 3 اللي خرجت la couleur تاعها ثاني الله يبارك، خرجت تحفة. وماذا بينا ونزيد نعاودها لكم وناكدها لكم، تجوا عندنا للمحل ان شاء الله وتشوفوها على المباشر خاوتي. وان شاء الله السعر تاعها يبقى هو هو، درناه ب 13800 برك، فيه التوصيل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، هذه كمية على حساب الطلبيات كما طلبتونا وقلتوا لنا مندوزا، حنا وجدناها وجدناها في couleur ها شابه ثانيك بزاف، وشنو كمية قليله على حساب الطلبيه تاعنا وعلى حساب المشاريه تاعنا واش قالوا لنا. واش نقول لكم خاوتي، toujours ال parc تعرفوا بلي حنا دايرين promotion دائما، المشاهدين تاعنا هذه حاجة يعرفوها ونزيدوا نعرفوا المشاهدين مازال ما عرفوناش. ال pack يبقى toujours 3 مليون، فيه matelas D30، sommier couvré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش، au lieu تاع ليتشي ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تديه 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي دائما نقول لكم كثرونا من les j'aime وزورونا في الصفحة في اليوتيوب، وحنا رانا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.